الشباب الآن في زمن فتن. ما أظن ذلك الشاب الذي في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لقي من الفتن مثل ما يلقاه الشباب الآن في هذا الزمان. ولهذا يحتاج الشاب يحتاج الشاب في هذا الزمان إلى أن يرحمه أهل الخير ويشفق عليه ويتودد له ويدعو له بصدق من قلوبهم